Hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جات لكم فيديو جديد من قناتي مينا. اليوم فكرة الفيديو عبارة عن شحنت، اخيرا واخيرا شحنت، وشحنت ماينكرافت وروبلوكس وهالاشياء. المهم، قبل لا نبدي بالفيديو، حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات عم يوصلكم كل شي جديد من قناتي. okay، فهسه راح اشوف اول شي. guys guys، والله اعرف انه انتم تموتون على ماينكرافت. guys، ماينكرافت شي يجنن. ماينكرافت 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 ماينكرافت. ان شاء الله الفيديو الجاي راح يكون ماينكرافت، الفيديو الجاي راح يكون ماينكرافت، متأكدة. المهم، بعدين نلعب ماينكرافت. شو روبلوكس؟ راح اشوفكم السكنات اللي اشتريتها. اول شي انا شحنت روبلوكس 640، بقى عندي 5 روبوكس. المهم، ف guys، هذا ال skin وهذا ال skin وهذا، يعني skin فارغ، بس هذا مهم بيه الاشياء اشتريتها. وهذا يجنن، وهذا، بس اكثر skin عجبني هو ال skin الاصلي اللي هو هذا. شوفوا لي الشعر والجمال، يخبل يعني. و yes، فتعالوا نلعب MM2 بال skin الجديد. ف okay guys، وماكو مبروك على الشارك، حصلته اخيرا بكل اسلحتي. تخيلوا انطيت two احمر، وانطيت سلاحي القديم اللي هو فروت بيت، مدري شو اسمه، واللي يعني اكتبوا لي اذا عدل ولا لا. طبعا طبعا عدل، واني الفايزة اصلا، انه البنية اللي هي انطتني هذا السلاح هي اصلا كانت الخسرانة. المهم، بس اذا لقيت له صورة راح احط لكم اياها بنهاية الفيديو، اذا لقيت صورة يعني. بس المهم، okay guys، راح اختار هذا ال map، مو هذا، مو هذا، هذا ال map، او مو ال map، المكان. طبعا شو بال skin؟ يجنن. what what، شبيها هاي؟ ما يعني يجنن يجنن ال skin. يعني اكثر شي عجبني الشعر، الشعر يعني يجنن يجنن يجنن. و yeah guys، طبعا اني يعني اسفة انه انا ما قاعدة انزل هواي، بس انا يعني شوية قاعدة اضايق انه ما قاعد يزيد عدد المشتركين، وقاعدة اشوف فيديوهات واتعب عليها وامنتج ما ادري ايش قد، ما ادري كم يعني ما ادري ايش قد وقت، وما حد لا يعني مثلا اخر فيديو كان 10 مشاهدات. شنو 10 مشاهدات؟ اني تعبت، يعني اخر فيديو ما ادري شنو كان، شرح على الايقونات مال الايباد. ترى هذا الشي يعني انه اذا لو ناس غيري ناشرته، طبعا يعني حيكون حتى المليون مشاهدة ممكن يوصل، الا اني يعني حسيت انه اكو يعني اكو guys، شنو، اكو ناس يعني مطورة بالمونتاج. انا ان شاء الله يعني قريبا، بس انا بعمر صغير، انه اللي ما يعرف يمنتج وهذه الاشياء. احمد ربكم انه اني ما ناشرة الفيديوهات بالاشياء الكواليس مالتها، الاشياء المو حلوة والمو زينة. واني يعني على الاقل انه اني يعني اللقطة اللي ما حلوة واللي سويت بيها اشياء وطلع بيها صور وطلع بيها اشياء يعني. ما تخص العالم واشياء من الخصوصيات ما يعني اعرف انه اقصها من الفيديو، وشوية احط صورة مصغرة وهاي الاشياء والعب واتعب وهاي الاشياء والكل. وصار ما ادري كم شهر انه نفس عدد المشتركين، اني اتعب واسوي هاي الاشياء، يعني ما ادري ليش هيجي guys، ما ادري. ما ادري يعني. زين، نوصل لنهاية الحلقة. اذا عجبتكم حطوا like، اشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد، وبس، bye.